السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. نتمنى انه هذا الفيديو ينال اعجابكم. اليوم جبت لكم مجموعة من التنسيقات لملابس المحجبات او غير المحجبات. كما كتشوفوا style ديالهم كيجي زوين، كيجيو انيقين في اللبس. لاول مرة كيشوف القناة او كيشاهد الفيديو ما ينساش الاشتراك في القناة، يفعل زر الجرس ليصلك كل جديد، وما تنساوش تبارطاجوا لنا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء وتشتركوا في القناة، وما تنساوناش من اللايكات. كما كتشوفوا هاد الستايلات اللي كيجيو زوينين، كيجيو انيقين، اللي كيصلحوا للمراهقات او غير المراهقات، كيصلحوا لهم هاد الستايلات اللي تقدي التنورات تلبسي معاها، تنسقي معاها الالوان اللي كيجيو زوينين بحال هكا. كما كتشوفوا كاين هاد الموديل هما اللي كما كتشوفوا التنسيقه اللي كتجي حتى هي زوينة للعمل، الدراسة، الخروج، السفر، كيجيو زوينين. كاين هاد الفستان اللي كيجي حتى هو زوين الخروج، للسفر، حتى هو كيجي زوين، كيجي انيق حتى هو في اللبس. ما تشوفوا كاين هاد الفستان الثاني حتى هو اللي كيجي حتى هو زوين، اللون ديالو كيجي صيفي وكيجي زوين، كيجيو الالوان ديالو متناسقين. كاين هاد الفستان او التنوره اللي كتجي حتى هي زوينة، اللي كتجي حتى هي زوينة في اللبس. كاين هاد style حتى هو اللي كيجي كما كتشوفوا كيجي حتى هو زوين في اللبس، كيصلح للسفر، الخروج، العمل. كاين هاد style مولي كما كتشوفوا اللوينات ديالهم كيجيو زوينين، كيجيو الالوان متناسقين. كاين هاد الفستان الاحمر اللي كيجي حتى هو زوين مع الجاكيطه ديال الجيم كتجي متناسقه معاه. كاين هاد style حتى هو اللي كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين في اللبس. كاين هاد الموديل مولي كما كتشوفوا اللوينات ديالهم كيجيو زوينين، لويناتهم كيجيو انيقين في اللبس. كاين هاد الموديل الثاني حتى هو اللي كيجي حتى هاد الفستان بحال هكا كيجي حتى هو كيجي زوين، اللون ديالو زوين. كاين في هاد اللون وكاين في هاد اللون الجاكيطه تقدري تغيريها. كاين هاد الفستان في الازرق حتى هو اللي كيجي زوين. كاين هاد الفستان في l'orange حتى هو كيجي زوين. اللوينات ديالهم كيجيو زوين وكيجيو انيقين، كيعجبهم بحال هاد الستايلات. كاين هاد الفستان في هاد الطريقة مولي حتى هي كتجي التنسيقه ديالو كتجي زوينة. كاين هاد الفساتين او هاد التنورات اللي كيجيو حتى هما زوينين، الالوان ديالهم كيجيو زوين، كيجيو انيقين، كيصلحوا للخروج، المناسبات كيجيو انيقين فيهم حتى هما. مناسبات عادية يعني حفلات او خروج كيجيو هاد الستايلات او هاد الموديلات كيجيو انيقين وكيجيو زوينين. كما كتشوفوا اللوينات ديالهم كيجيو متناسقين، الالوان كيجيو زوينين. كاين هاد الموديل مولي كما كتشوفوا حتى هو كيجي زوين، كما كتشوفوا اللوينات ديالهم كيجيو زوينين، كيجيو الالوان متناسقين. اللي كيعجبهم بحال هاد الستايلات او بحال هاد الفساتين او بحال هاد التنورات اللي كيجيو زوينين. كما كتشوفوا هاد التنوره حتى هي في هاد اللون حتى هي كتجي زوينة. كاين هاد الموديل حتى هو كيجي زوين الخروج، كيجيو التنسيقات زوينين للخروج، للعمل، للسفر، العمل اليومي، كيجيو التنسيقات زوينين، كيجيو انيقين. اللي كيعجبهم بحال هاد التنسيقات. كاين هاد التنسيقه حتى هي كتجي زوينة وكتجي انيقه. كما كتشوفوا اللون ديال السروال ديال في الكحل مع جاكيطه rose، سبرديله في ال rose، كتجي حتى هي زوينة. نتمنى ان هاد الشكيلات ينالوا اعجابكم. ما تنساوش دائما تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد وستايلات جديدة وموديلات جديدة. نتمنى انكم هاد القناة تنال اعجابكم لانها جديدة، وما تنساوش دائما تبارطاجوا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء اللي تعم الفائدة. وشكركم دائما متتبعين الجداد او القدام اللي كيتبعوني للقناة. نتمنى اني دائما نكون عند حسن ظنكم في الجديد، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.